السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. حبيباتي الحلوين، اليوم جبت لكم واحد ال dessert مع تشينا ولا l'orange ولا البرتقال، حبيباتي كل واحد كيفاش يسميها، واحد التحلية magnifique اللي مدايره حاله في اليوتيوب حبيباتي. voilà، انا la vérité كنت نديرها بكري مع نميلانجي فيها القارص ونميلانجي فيها الحليب، mais هذه الطريقة هذه عجبتني بزاف بزاف. وركزي معايا حبيباتي وتبعي معايا الفيديو حتى الاخير حبيباتي الحلوة. voilà، عندي تشينا، شريت التشينا هذه اللي تتعصر اللي فيها jus بزاف حبيباتي الحلوة، ونقصها هكا la moitié حبيبتي الحلوة، ومن بعد نعصرها. voilà، الفيديو هو voilà، ومن بعد نعصرها، وكي عصرتها حبيبتي الحلوة نصفيها. voilà حبيبتي الحلوة، اللي دخل معايا جديد نقول له مرحبا بكم، وما تنساش دير لي abonner و commentaire و like. وبعد ما كي صفيتها حبيبتي الحلوة نجيب ثلاث عظام ونكسرهم بطبيعة الحال. العظام كاين اخرين يسقسيوني يقولوا لي اسيا وشي هو العظام؟ العظام هما البيض حبيبتي الحلوة، حنايا نقولوا العظام حبيبتي الحلوة. وانا ندير مايزينا نتاعي وندير السكر نتاعي بطبيعة الحال حبيبتي الحلوة. انا عندي l'orange نتاعي حلو. voilà، ومن بعد قبل ما نحطها فوق النار حبيبتي نميلانجيها bien، نحل هذوك العظام هذوك نحلهم bien bien، ومن بعد ندور باش تجمد لي. ومن بعد نلوح هذاك القشور هذوك les zestes نتاع التشينا حبيبتي الحلوة، je mélange je mélange حتى تولي لي بهذا الشكل. ومن بعد نحلها في l'assiette نتاعي حبيبتي الحلوة، نحكم une assiette comme ça، après نديرها papier film ونلوحها في ال congélateur direct. voilà حبيبتي الحلوة، ونحطها في ال congélateur كما قلت لك. voilà، ومن بعد نجيب saladier نتاعي حبيبتي الحلوة وندير comment s'appelle يا ربي العزيز، وندير الشونتيلي نتاعي، وندير زوز مغارف، قولي زوز مغارف برك نتاع حليب يكون بارد. voilà، ومن بعد نبدا نخلط bien حتى يطلع. خلطها bien حبيبتي الحلوة pardon حتى تطلع. ومن بعد نبدا نلوح في السكر، نلوح بالطرف ما نلوحش d'un coup، ونخلط نلوح بالطرف ونخلط حبيبتي الحلوة. ومن بعد واش نزيد ندير؟ راني نذوق ذقت حبيبتي باش ما نديرهاش حلوة، parce que كي تكون حاجة حلوة بزاف بزاف تقامك. انا ما نحبش ندير حاجة حلوة، نحب نديرها تكون مليحة باش حتى كي تاكلي نستبن. ومن بعد نجيب نتاع comment s'appelle يا ربي استغفر الله، تاع تيراميسو mascarpone pardon mascarpone. بعد نجيب la mascarpone حبيبتي الحلوة. عندي نص، انايا كان عندي نص ما درتش الباطا كل، والنص هذاك كملته لهنايا. voilà باش هذا الكمية هذه دارت لي ربعه نتاع les bols نتاع الاخر تاع ال dessert. voilà، ومن بعد je mélange bien bien mascarpone و crème chantilly. voilà، ومن بعد نرجع لهذا الخليط نتاعي نتاع l'orange حبيبتي الحلوة. بردت، حطيتها في ال congélateur باردة. voilà لازم تبرد حبيبتي الحلوة. ومن بعد نميلانجيها un peu، نميلانجيها حبيبتي الحلوة. ومن بعد نحكم هذيك الخليط مع الخليط في زوج حبيبتي ونميلانجيهم. Voilà، من بعد نميلانجيهم bien. Voilà، ومن بعد نحكم la poche نتاعي حبيبتي الحلوة، ومن بعد نقسم هذيك la crème chantilly مع الماسكاربون، ونحيت طرف منها، ومن بعد هذيك كل نديرها لهنايا، ونبدا ندير في les bols تاعي حبيبتي الحلوة. Voilà. ونزيد نفس الشيء لهذه نتاع شانتيلي وماسكاربون حبيبتي الحلوة. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاعي تاع اليوم حبيبتي، تاع التحلية ولا ال dessert حبيبتي الحلوة. وتبعي معايا الفيديو حتى الاخير حبيبتي الحلوة، واللي دخل معايا جديد ما ينساش يدير لي like و commentaire وال partage وال like. ديروا لي like يا البنات كي تدخلوا برك، ديروا لي like، ونتمنى ان شاء الله تكملوا معايا الفيديو حتى الاخير. التحلية سهلة مهله، راهي مدايره حاله في اليوتيوب، مدايرين comment ça s'appelle هاد التحلية هذه، راهم الناس كل مدايرينها حبيبتي الحلوة. Voilà، تحبي تهزي بالمغرف ولا ديري ب la poche نتاعك ولا كيما بغيتي. وانايا درت في la poche هكا، حبيت نديرهم هكا على راي بطبيعة الحال ولادي. انايا ولادي اللي يقولوا لي ماما ديري لنا هكا، يشتيو كي نعود ندير هكا، يشتيو حبيبتي الحلوة. Voilà، حكم القوي على الضعيف حبيبتي الحلوة. Voilà، وديري كيما بغيتي، المهم تزيني هذيك في الوسط. Voilà، شوفي كيفاه جات ما شاء الله، جا منظر رائع رائع رائع. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم. شوفي ما شاء الله، والله روعه روعه. اللي عجبو الفيديو يدير لي like، واللي ما عجبوش يدير لي like، واللي عجبو يقول لي عجبني، واللي ما عجبوش يقول لي في ال commentaire ما عجبنيش. وفي فيديو اخر ان شاء الله مع tous les jours une recette. Voilà، شوفي تعرفي ذوقت تاني، راني نذوق وحبيت ناكلها كل tellement من البنه جات ما شاء الله. وفي فيديو اخر ان شاء الله مع tous les jours une recette.